عندك الوليدات وخايف ما تنجحش في التربية ديالهم، خليك معايا، عندي لك واحد la vidéo خطيرة جدا. ملي المراة كتولد سبيطار في la clinique، حتى واحد ما كيجي كيقول لها شوف لاله انت ها واحد الكتاب، واحد ال manuel، ها واحد les CD، دخلي للدار تفرجي فيهم، راه غادي نوريوك حرف بحرف كيفاش تنجحي في التربية ديال ولدك. لا، كنمشيو سويرتي مولانا، كاين شي حوايج كنديروهم مزيانين، كاين شي حوايج كنديروهم خايبين. امتى كنشوفوا النتيجة ديالنا؟ ملي الوليد ولا البنيته كتكبر كيولي adulte 18 عام 20 عام، عاد كنشوفوا النتيجة ديال التربية ديالنا واش كانت مزيانه ولا خايبة. داك الساعات صعيب تعاود ترجع من الاول وتعاود تقاد وتعاود تعجن الولد من الاول العجنه الاولى. donc اليوم غنعطيك واحد الوسيلة اللي هي زوينة، اللي غتقدر تعطيك الفرصة باش دير كاع les chances من جهتك باش تنجح في التربية ديال ولدك. alors غادي نديرو واحد l'image اللي هي زوينة، غنفرضوا هادي c'est جدودك، هاد الكاس والديك، هذا انت وهذا وليداتك اللي عندك صغيورين او مازال عاد غادي تولدهم ان شاء الله. alors شنو بغيت نقول لك هنايا جدودنا الله يرحمهم، pour ceux اللي ماتوا ليهم، ترباو حتى هما بواحد الطريقة وكانوا عندهم des traumas اللي جارينهم معاهم. وبغيت نقول لك شنو هو l'importance ديال le trauma. ملي كيكون عندك un trauma اللي هو شي choc، شي faillite درتيها، شي موت ما قديتيش تجاوزها، اغتصاب كان عندكم في العائلة، شي شوهه في العائلة، كل عائلة malheureusement كيكون عندها شي des secrets de famille، هذاك الشيء كيولي وراثي. باش عرفتها؟ داك النهار طحت في واحد l'étude اللي داروها في Harvard Business School، داروا واحد l'étude اللي هما خداو واحد العائلة اللي البو اغتصب بنته، وبنته ملي اغتصبها حبلت، وباش ما يديروش الشوهه في المدينة صيفطها بعيدة حتى ولدات ورجعها وقال لهم لا بنتي مشات تزوجات وطلقات ورجعت مع البنيته. داروا داكشي طمتو ما قالوا حتى حاجة. من بعد مشات هي شافت واحد l'association، جاو هما داروا لهم bon عطاوها العناية وداكشي كامل، mais قبل داروا لها واحد les analyses كيعبروا في الدم ديال الواحد le degré ديال le choc، واحد les hormones كاينين ديال le choc كيلقاوهم في الدم باش كيشوفوا على شحال هذاك l'événement اثر على الشخص. جاو داروا التحاليل لمن؟ الام هي الاولانية اللي هي مرات الجد، لقاو عندها هذاك le degré ديال هذوك الهرمونات طالع. رانا دازوا البنيته اللي هي اللي اغتصبها باها، لقاو عندها les hormones الا الجدة هنا البنيته هنايا. من بعد جاو داروا تحاليل البنيته اللي هي ناتجة على الاغتصاب، لقاو الجدة هنا، البنيته اللي تغتصبت هنا، والبنيته اللي ناتجة على الاغتصاب هنا. وهادشي شنو كيمثل؟ les traumas كيكونوا وراثيين، اللي كيقول لك من جده للخاله للعمه et cetera. donc غنفرضوا بما عندك جدودك خداو التربية اللي خداو، عاشوا شي حوايج اللي هما اصلا هلكوهم، كما داكشي وصلهم كيعطيو التربية لوليداتهم، ولكن كيعطيوهم حتى هادشي. ما عطاوهم لمن؟ عطاوهم لوالديك، الوالدية الوالديها الوالدية، هادوك الوالدين تا هما كيكونوا خداو داكشي وراثي، كيزيدوا تا هما الطليه ديالهم، المرض، الفراق، الموت، peu importe، كيوصل داكشي لعندك، ها هو وصل لعندك. واليوم بغيتك دير pause وتسمعني مزيان، يا اما انت غتهزو هكاك وتزيد فيه الطليات ديالك حتى نتايا وتعطيه البنيته ديالك والوليد ديالك اللي دابا كاينين ولا ان شاء الله en devenir، او لا غدير واحد الحاجة اللي هي زوينة اللي خاصك ليها un petit peu de courage، ولكن غتنفعك بلا قياس. شنو هي هاد الحاجة؟ عطاوني الزوين الوالدية ما نلومهمش، عطاوني الخايب حتى هما ما نلومهمش، نمشي يا سيدي انا ناخذ حياتي بيدي، نمشي نقرا الكتوبه اللي كيقولوا كيفاش نتفك من les traumas، واخا ما كنعرفهمش معليش، mais كنحسن راسي، نمشي يا سيدي لعند les coachs، نمشي عند les psychologues، نمشي نشوف les experts، نمشي sur les réseaux sociaux نقلب على des gens اللي كيهضروا على نداوي راسي باش نولي احسن version، ما نجرش معايا جار ومجرور ديال داكشي اللي جاي من عند جدي وجداتي والوالد والوالدة. وعلاش هادشي كله؟ باش على اخر المطاف كتولي نتايا كتعطي التربية ديالك ولكن ديالك بوحدك، وهكا كتقدر تربي الوليد ديالك شي صفحة زوينة وبيضه وكتقدر تنجح في التربية ديالك. كانت معكم ناهد رشاد اللي غتعاونك باش ان شاء الله تنجح في التربية ديال وليداتك. هذا هو، الله يحفظكم.